صاحب قناة تورنو لايف فيت. اليوم عندنا ثالث يوم برمضان، حلو. اول يوم وثاني يوم تعرفون هوسه، ما حد يقدر يجي للجيم ويتمرن، تمام. بس already ثالث يوم خلاص جلد حمس. اليوم عندنا تمرين صدر، okay. خلينا يمر هذا اللي خرب الفيديو. فشباب اليوم عندنا تمرين صدر، نجلد الصدر، تمام، وال tri. ثالث يوم رمضان، للعلم انا صايم، رمضان كريم عليكم. واني ادري بيك ما اشتركت بالقناة. يلا شباب enjoy. اليوم عندنا صدر، التحميه زينة، okay. فهسه راح نبلش مستوي، okay. ناخذ لنا dumbbells وزن معتدل، لان تعرفون صيام ما تقدر تتمرن تاخذ اوزان كلش كبيرة، فتتمرن باوزان معتدلة افضل. شباب لازم اهم شيء عندكم الاستمرارية، خاصة بهذا الشهر، تمام. لازم عندكم تكون استمرارية بالتمرين. اذا عندكم هدف معين، التزام معين، تنزلون دهون. بس انا عندي دهون هنا كلش عنيدة. يريد ينزل وزن، تمام، ويريد يخفف الوزن اللي هو بيه هذا الشهر. اذا كنت تريد تاخذ دوره cycle، supplement، اي شيء، بروتين، كرياتين، هذا الشهر ينظف الجسم من كل السموم. فيكم خلوكم ويانا بالجلسه الثانية. هذا حاله حال الدامبل، تمام. الشغل شغل مفرد، يعني كل ايد بها وزن، تمام، يشتغل على الجزء العلوي. هسه هاي يمكن ثاني جلسه الي، طبعا اسوي لكم كل الجلسات، عمد الفيديو ليس ممل، احاول اسوي 5 دقائق بس، تمام. وزن 70 كيلو، نزول كامل، صعود كامل. ناخذ تفتيح او مستوي، تمام، جالس يشتغل على عضل اكثر. ونرجع ناخذ اسفل، احتمال ما اخذ، و tri المعدة، cardio وبس. ما اريد الح على العضل اكثر من صيام، بلشت اتعب. هذا اخر تمرين صدر شباب، بلش يبين، تمام. اخر تمرين صدر، okay. وراح نبلش tri، okay. الحمد لله. بيها حكمة الصيام، بيها حكمة، انه يشوفك الناس اللي تشتغل من الصبح لليل شلون جوعانة، ما تقدر تاكل، ما تقدر تشرب، وشلون هو جاي يتعب ويذب جهد بالشغل مالته ويرجع للبيت انه يفطر، اما يكون بالبرد اما يكون بالشمس، تمام. فهذا التمرين باعتبار مو مقارنة بهم، بس هم يتعبون اكثر من يمنا، فبيها حكمة الهية الصيام. الحمد لله والشكر، الحمد لله. خلينا نحس بالجوعان والعطشان واللي ما عنده. yep نبلش tri. هسه عندنا تمرين tri. اطلع اطلع، هو خربت، فوت فوت، يا روح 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 عادي، والله روح روح انت همين. يلا. على كذا tri، تمام، اللي هو هذا، وراها معدة، cardio، بس تمرين tri، لان احس راح تجيب نهايتي. تعب شباب، تعب والله، اول مرة احس بيش تعب. نحتاج مي البطن، تمام. نرجع ناخذ لنا set واحد طحن وبس، تمام. 3 في 15 هناك، 3 في 15 cardio، 15 20 دقيقة و enough. يبقى عندنا تمرين واحد، تمام، يبقى عندنا cardio وبس. هنا وصلنا لنهاية الفيديو، فلا تنسون الاشتراك بالقناة وتنطونا like و comment، تمام. بعد شنو؟ اتمنى لكم مشاهدة ممتعة شباب، اتمنى تكملون الفيديو للنهاية يعني، وكتبوا لنا يا اخي شنو روتينكم برمضان، شنو تسوون، شو تحبون نصور لكم، اي نادي. و yep، السلام عليكم.